السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم حبيت نهضر مع الوالدين اللي يوفروا لولادهم كلش. ما قلناش ما تخدموا لهمش وما توجدوا لهمش، خدموا لهم، mais علموهم يعولوا على رواحتيهم باش كي يكبروا واحد لا يكلحهم، وخاصة كي تغيب عينكم عليهم. علموهم يحققوا أهدافهم من يكونوا صغار، لأنه يعني كي تغيب عينكم أقرب الناس ليهم، أصدقائهم، جيرانهم، يحاولوا يكلحوهم ويبروفيتيو فيهم. علموهم كيفاش يطوروا رواحهم بنفسهم، يكتموا سرهم ويعولوا على رواحهم، ويحطوا هدف في روسهم من اللي يكونوا صغار. اسألوهم كي يكونوا صغار، سواء طفلة ولا طفل، واش تحبوا تخرجوا؟ إذا كانت الطفلة تقولك مثلا حابة نخرج معلمة، اشري لها سبورة، خليها تتعلم، خليها تحلم وتحقق الهدف تاعها. كيف كيف وليدك اذا قالك حاب نخرج طبيب، شري له سماعه. اذا مهندس كيف كيف. لازم نشجعوهم من اللي يكونوا صغار يعولوا على رواحتهم، يحققوا اهدافهم، ولما لا ان شاء الله. الشي اللي يكبروا عليه الولاد يطبعوا عليه، واللي يجي بالساهل يروح بالساهل. صحتكم، à la prochaine.